الزوج الاول العسلامه نون غلا شنون استيس كوزين فاسيل ان شاء الله يا ربي لا فيديويا اكون درس حول هنا قلا د صغرون ويغاوند لا طاغط هي شكيت لا طاغطنا ذين توارا ذين سهل ماطين الخدمه ذين خفيفين 700 كوماسير دا شي حوايج الحاجه تاع المزوج لا كريم باتيسير نسوجد لا كريم باتيسير انا تاع المزوج سمكن نعطيها الكاطونيا نسعه اسقل لي ترى ديفكيا نسعه 80 غرام سكر القيضه نصاط بجوج الماكله نسعه سنه ملالين ساعه استغفر الله سكر القدر نربعة غنجيو الماكله ماشي سنات ما يزيدنا ساعه 50 غرام القدر سنات غنجيو الماكله تشانت مليح سكر 4 غنجيو الماكله اين غادي فكين 80 غرام فوالا هذا الصاد خلطه كلشي كي نقوم يغاد الميلونجنا ذا ملال غادي يغاد الميلونجنا ذا ملال هاي فكينيا السركمه كي كثويله كاخذ تحريك هذيا يفكينيا يركم ومن بعد الصافوره السرا السكر فانيي نا ليكستري دو فاني نا لا فاني ليكيد داخل يفكينيا ديري غسل السكر فانيي كل مرمس داش يسعين ليكستري فاني نا سكر فاني نا ليكيد كيف غتصرط غير يفكينيا يفكيني اللي غادي يلقى يركم فوالا باش داس لا كريم نا العالي تبان مليح لي طابيه هذا صاي فوا يركمو يفكينيا اثيد السميره دينا تحركات فوق تحبسو تحرك راه سور بلاص كيما تحركات فوق تحرك تحبس طار حرك واش تعوكر لا كريمنيا واش دوونت ملالينيا تعوكر ودت تسرا تاع الكوانت فانا كلش العافيانيا اسنسالوي شويه ونحبس راه حرك حاشا ما يفاض الميلونجنا تاع عقدان وحبس راه حرك حاشا ما يفاض الميلونجني تاع عقدان اتي دخرت العافيانيا فوالا تتوجد هاد الصافوره اتجا كيا تسمي تسرا الفيلم المونتير نعطشكاف نيلون سرا سوفليس الا قادي توشيها كيا لا كريميا اتفيلمي تو كونتاكت اثرت فريجيدير نا 3 سوايع العالي وني تدخل من العشاء والصباح ذي ساعه لي بالي بروتون ونو ساعه روي لي استخدم الكاطو نا بسكوي يلان بسكوي يلان مي هادي شعري حندهن باش هادي فريمون بلا طاغط فوالا ادسا اثهر سايك نقوم سيرون سوين ساعتنا ما بغيت تسخدم دا السيرت تستخدم في السيرت ادسا اثهر سايك نقوم فوالا هذا كوماسيو سوفوس ومن بعد كملا سيرو حاشا ما يغال ذا نغدان فوالا ما يغال الكاطوني ذا نغدان نيا زمر ما تستخدم دا السيرت وين بغا نستخدم دا السيرت هذا تستخدم دا السيرت فوالا ذا نيسان يعني لا غوسيت تاعي خفيف ماطي وغاد نبغى لي اون طارت واحد السوايع يقولش لا كان الكونفينمون ينيا الفرينه الخير كان ولاش لا فارين وفيها لا فارين العاليه وفيها لا فارين ميتين العاليه ولاش تاني العاليه لي باتيسري ولاش الوغ انا ساجوت تخدم لا باتايه الوغ ذي شي حوايجه ذي سعر 60 غرام دهن 60 غرام هذه لينا لا تمبيراتور وخام ويتيلينا يفسينا راه ويتيلي عند صمات هذه لي لا تمبيراتور وخام هذا السا طمنا كي نقوم بالميلونج لنا طمنا كي نقوم حاشا ما يكشم مليح الدهن نزيس لي طابايدان لي امبورطونط يفو كو فريمون الدهن ديك الشمه كي نقوم ديال الكاطوني الا قادي يطمن مليح 60 غرام دهن كي القطعه سنه طنجو الماكله تشانت بيان 60 غرام دهن سنه طنجو الماكله تشانت كي نقوم فوالا يطمنا كي نقوم ثوره هاد الدما السيركل مول اين تصعيط كي دما السيركل بغيت مصعيطه راه كتسخمت المولي الصعيط شي سويت لي طاحت هذا سطه تسمير سوفليس از داخل هذا شوف تستفتا كي نقوم تقعد كي نقوم بعد نطيط نجاوف نعكا سباتول هاد دمط اتليسيت هذه مما يغال ذا الكغان هذا صاصوص استكاوك صنجوتني باش غادي تفهم مليح يمانيس ومن بعد دسا اسالا كويتا كيصنجوتني دان توجور صنجوتني الماء يغال ذا الكغان كيقعد ديسو كي في الميم نيفو فوالا من بعد تقرا الكونجيلاتور نكيا ماشي الفريجيدير تقرا 15 à 20 minutes 15 à 20 minutes كونجيلاتور باش دست تفهم مليح يمانيس غتبلاصي تاع الكونجيلاتور 15 à 20 minutes باش دست تفهم مليح يمانيس فوالا يعني من نمسي في لا غوسيت هي ذين خفيفين ماطي
اذا غنديرها بنينوث كنا تنخمس لا كريم دبلومات تغسوا لا كريم باتيسير نيا ومن بعد كده سخمه هاد لا كريم شونتيا استخلطها لداخل توري كي نادويه ديال الكونجيلاتور فجوست بهذا ظرف لا كريم شونتينيا نلقي دار الكيس عندي فكين 200 غرام الكيس عندي فكين 200 غرام زار الكيس مديتك 200 غرام غتشاط الكيس ني دايفكيا الكيس ني لا كريم ناض لا شونتيون بودر فيني بغانا ديسخمن لا شونتيون بودر غتشاط الكيس دايفكيا صمات مليح وحيد لا شونتينيون اون بودر الكيله نيت واش تقاسا كني لا شونتينيون اون بودر يسرا تقيس ايفكيني دار ايفكيني عليه الكونجيلاتور شيطوح باش نبدا ليها كي نقوم لا كريم نينم ما انا ثاني سخن لا كريم ليكيد كيف دارنا لا كريم ليكيد نيدان عليه الكونجيلاتور باش تسميت مليح امكره داليا الوغ نكي لا كريم نوص نرى السكر باسكو لا كريم باتيسير نيا زيدوف صافي لا كريم نيا لا كريم شونتينيو سري غير السكر داش خمرتو هذيا دما لا كريم باتيسير نيا غتخبطها صخبط حاشا مثوغال ليس مثوغال كومي بوماد مثوغال تاع الكوانت هذا سمنا بوماد هذا السبريه باش ما دسا صرا لا كريم شونتينيو وستعو كوراره ايتي سهيلي وتكش مزيسه كني قوم او ميم طون تعو كوراره دست الكوانت باش تريوسي لا كريم نا تايني قناص لا كريم دبلومات ونتنسينا قناص لا كريم دبلومات ما تخلطت لا كريم باتيسير واحد لا كريم شونتيي قناص لا كريم دبلومات لا بروميير فوا تنزريم داز قلنا من زوع لغايه كنحرك اذا كنت بغيت مي لا دوزيام فوا لا دوزيام بارتي نينا دا شوف تبطيت على مرتين ويس مرتين نينا ويس سينيا هذا صدق قلب كانت تقلبط كاس لا سباتول دا قلب كانت تقلبط باش يسي تغلير والو يتقيم خفيفه فوالا تسنات توجد تقرطوا شويه على الفريجيدير تقرا شي طاح كان الفريجيدير القيضان 10 دقائق نغم 15 دقائق باش خماضيه اتا لا باطناط مليح مانيس اللي فروي كل يوم هذا خم يعني داش يبغى داش يخدم هذا بطيخت لا كريم لي بطيخت على مرتين ازقن على خفق لا بوشا دوي ازقن ترد السر سفله السر سفله باش ضربوها كيف لا طاط نينينو لو فون دو طاط نينا هذا شوث اضربو اكويس لا كريم ني اسخماين كلشي يعني ترقق انت ماشي تاع لينت مليح جوست كنا ضربوها كني قوم هذا صافي قاعده اما يغال ليس هي قاعده كني قوم هذه سي طبع فوالا ان شاء الله كانوا تعجب لا غوساتيه قاعديت مليح ومن بعد نتنرى الكونجيلاتور نتنرى ذي شويه مانيس ومن بعد صافي كيما لا كريم ني الا ناك لا بوشا دو لا كريم ني داني ماذا ويا الكونجيلاتور نتا تقراضا فريجيدير تجاك برا سي امبورطون لا كريم نات تقول فريجيدير صاميك برا واش استطفاري مانيس لا كريم يفوك توجور تقيم قسمط لا يقني كومونسي لا ديكوراسيون ابري لا ديكوراسيون كل يوم هذه خمي يعني كنيفه فلاس مثلا هذا صافي كيما هكا اذا كان بعد ديكوراس لي فرويه مثلا كي ديكوريا لي فروينا غير غاس نسوفيا السفله هنا هذا شوف لو ناباج غير غاس السفله لو ناباج نا لا جولي راه شويه لا جولي سفله باش تبرين مثلا داش نخما لي فروينا فوالا يعني لا غوسيت هذه نسال الماطيماتي الخدمه الريخ تاع الفريجيدير باش العشاء ذيثو العشاء صافي خمختي الصباح العشاء فو كتخمي الفريجيدير تسميط مليح باش قبل تتشمت فو كتيلي تصمت مليح باش سمي كتشمت الوغ ذا دبطورين باركان باش تزرم من كيدفا يعني ذي سهلن ماطيماتي الخدمه ان شاء الله كانت اللي بغينا نفهم تعجب لا غوساتيه ازدعوذن يخمن النون فوالا لعليتي السهرة في رمضان لعليتي كلش لعليت كذا ساون ان شاء الله هذاني الى عيد لعليت يعني كل تسويعين لعليت لها ان شاء الله يا ربي عطي لي قلب غنون كنت تعجب لا غوساتيه نقلا نوض دا ثقاره وين يدير الحق انت جديد على شان اسينيا انسوفيس كي رانا وين يزار لا فيديو نو نوبه من زويت اسينيا وتسوى تابونيت على شان اتاكتيفيت لا كلوش نيا اكديت الحق جديد ديرا لهنا على فيديو ديتو